صباح النور يا عسولات يا مزيانات. اليوم قمت راني في نشاط وحيوية، قمت الكل طاقة إيجابية. حضرت البيجاما متاعي معاها السدلي متاعو هذاك، وباش نتوكل يا البنات على ربي باش نحضروا اليوم هكايا. شنعمل الساعة؟ تنظيفة خفيفة في داري، نظيفة تريكني كلهم نظاف، باش نعملها مسحة صغيرة وباش ندخل معاكم للكوجينة. presque اليوم باش نعديه هكايا شوية في الكوجينه، باش نعمل شوية تنظيفات وتنظيمات في الكوجينه، وباش نحضر معاكم حاجة تستحقوها زاده في لمجه الصغار، وكيما تنجموا تستحقوها في العشاء. ولهنا عسولات خرجت عادة كيك المرأة الحرة، ريت الطقس مغيم هكايا وقلت اذيا نهير البنات متاع ركشه متاع ما تتحرك من فيه حتى بلاصة. نحيت الحوايج من الشريطة اللي غسلتهم البارح وقاعدة باش نطويهم وباش نرجع كل حاجة في بلايصتها. باش نشارك معاكم زاده فرش مزيان محلاه، عمري ما فرشته، راني شريته تويكا عنده presque عامين من رمضان والطعام ناول، من رمضان والطعام ناول. وزيد خلطت عليه السنة، ما فرشتوش جملة من اللي شريته باش من الواحد ما يكذبش. فرشته مرة برك باش قصت عليه الجرية، est-ce que تجيه ولا من وقتها وهو مخبي في ال glace ما فرشتوش. وقتاش مديته كي اسلم عمل العملية، لفيت له هكايا بيه الجرية اللي باش يتك عليها في الدار. اما في البيت النوم ما فرشتوش على فرشي، قلت لكم كان كي قصتو على الجريه اكا. اليوم عادة مديتو نمد باش نفرشو متردة، خاطر انا ما عنديش مع اللون الازرق جملة، نحب الحاجات هكا ال clair، نحب الحاجات هكا تبدا حاجة مزيانه، نحس تكبر لي البيت، نحسها تفيقها كيما الفرش البيج هذاك نحس بيه البيت واسعة. مثلا كي باش نحط فرش لون غامق ولا نقولوا احنا في الغوش كما كنت باش ناخذو في بلاصة البيج هذاك، نحسها البيت مغمومه. والله وعجبني كيف فرشتو يا البنات، عطاه هكايا، عطاه روح جديدة هكايا في البيت. واول مرة راني نفرش فرش ازرق، راني خذيت الفرش هذايا، خذيته دفايه بالدراوس ومعاها زوز قشور متاع مخادد، خذاهم لي اسلام وقتها من حانوت في منزل جميل، خذاه من حانوت منزل جميل اي. معاه الفرش ال tigre هذاك، ومعاه سنني فرش ده واحد اخر نسيته الاخر، المهم يظل الفرش ال rose زاده حسيلو. هاني اليوم حبيت نفرشو، قلت مادام الطقس شتوي لبرا، اليوم طقس شتوي البنات بامتياز بامتياز بامتياز. الماكلة عندي مانيش باش نطيب، اما باش نعمل لهم حاجة salée وباش نعمل لهم معاهم حاجة حلوة اكا هو. باقي الماكلة نكملوا اللي عنا، ما نحبش نلوح الماكلة. عندي مرقه بروكلو وعندي معاها صحين لوبيا بالكعابر، بعثته لي امي كيف كيف، ما نحبش نلوح الماكلة. سخناها كومة وزدت معاهم هكايا سليطه صغرونه زاد هكا طريف صحفه راني ليا انا، وتعشيناهم. ومع العشاء هذاك عملت لهم حاجة salée تشوفوها معايا. لهني قاعدة نرجع راني في كل حاجة لبلاصتها، للبيت النوم، وفي نفس الوقت قاعدة نتفاقد كيف دبش سجود. بالحق كي تمشي تقرا ترجع لي لا ستيلوات لا قلمات لا gomme لا مسطرة، حاسيلو ال trousse كامل هزته، رجع شطرو فارغ، رجع شطرو فارغ. كل يوم وليت نتفقد لها، وكل حاجة ناقصه نخطف روحي للمكتبه بحذايا ناخوها باش ما تقعدش الصباح نقعد سجود وينو ستيلوك وينو هيكي ويني هيكي. بالحق تضيع ياسر ياسر تضيع. لهني نحيت الزرابي متاع البيت النوم، الصندليات هاكوما قاعدة نشوف لها في هيك كراسة الخط متاعها، قاعدة نخدموا فيها، وفيها زاده كلمات مزيانه وفيها املاء، فيها برشا حاجات الكراسة هيك. كما قلت لكم نحيت التابيت متاع البيت النوم، وتويكا باش نحضر حاشاكم السطل متاع المسحانه متاعي فيه ال produit، فيه produit جديد بالخزامه باش نجربه لاول مرة. هذايا قلت لامي اعطيني منه، كان عجبني وريحته قعدت لي هكايا في الدار، وعطاه ريحه هكايا بنينه في وسط الدار. قلت لها تنعاود يعني ناخو منه. لهنا تويكا باش نمسح البيت النوم كالعادة والعوايد، نخليها نظيفة، كل حاجة شاده بلايصتها. شوفوا الفرش بالحق مزيان قداش، وعطاه منظر، عطاه منظر وروح خفيفة في البيت النوم. وكان شفتوا قداش حنين وقداش يدفي، مش normal. لهني راهو تحت الفرش متاعي. على فكرة يا البنات راني كي ننظف تحته ما نصورش على خاطر نطبس، فهمت؟ على هيك راني ما نشاركش التصوير في تنظيف تحت الفرش. لهني كملت بيت النوم متاعي البنات، ودخلت direct للصاله نظيفة، رتبت لها جتيات هيك متاعها، نحيت لها شوية غبرة، شوية زاده ما فيهش حتى شيء، وعديت عليها مسحه خفيفة. ومن بعد باش نحط نفرش الصاله ونسكر لها شباكها، والبيت النوم كيف باش نرجع لها صندليات متاعها، وتتروني وين باش نمشي، وقولوا لي عجبتكم الفكرة ولا لا، واعطوني رايكم. انا راو يهمني رايكم، ونحبكم من تاريتكم العسل اللي كيفكم، وبالحق راني توحشتكم برشا برشا برشا، ونبوسكم برشا بوسات مرصوصات. لهنا باش ندخل للكوجينه. قبل ما نخرج باش ندخل للكوجينه، باش نحط الباكو اللولاني متاع الرشته هذايا باش يفور، هذايا باش نبعثه لامي، خاطر قلت لها راهو عندي باكو رشته congelé، خرجته انا من الصباح، خليت تنحى منه الثلج، عملت دوره زاده في ال micro-ondes باش تنحى منه الثلج بالكدا، وهيك بعثتها لامي الرشته الحلوة، هيك بعثتها لامي وخويا، وانا قلت لها بطبيعتي هاني خارجه باش نمشي نقضي. عملت هكايا تنظيفه خفيفة في كوجينتي، رجعت معوني، مسحت ال four متاعي، تفقدت فوق ال micro-ondes، فوق في العجانه، عملت مسحه للفريجيديري زاده، خليته نظيف، ريحته الكل جافيل، وحطيت مع جافيل قطيرات خل طبيعي. وفات لي البنات الخضرة، راني الخضرة اللي قعدت وبدات باش تفسد، لوحتها الكل وغسلت القجره. باش نوريكم لهنا جيت للحانوت وجبت معايا 10,000 هذيا باش نوريكم كيفاش نقضاو بيها وكيفاش نعملوا بيها زوز حاجات، حاجة حلوة وحاجه مالحة. والحاجة المالحه يا البنات نجموا تستحقوها في لمجه صغاركم. تبعوني شنو باش نقضي بال10,000، راني باش نقضي ب10,000، مانيش نفوت 10,000. لهنا باش نهز حكه سيدي علي ولهنا خذيت باكو زبدة جديدة، ولهنا خذيت بدينار زيتون اكحل. شوفوني البنات لهنا شنو عنا لهنا؟ عنا الجديدة وعنا حكه الطن سيدي علي. باهي شنو باش نزيدو اخر؟ استناوني. والحاجة الحلوة باش ناخذو باكو رشته انجاره نتاع حاجة حلوة، هذه جيدة. راهو فما الخشينه، يظهر لي اني الخشينه من الغادي، هايك الخشينه، هذيك الخشينه نتاع المفوره. ولهنا باش نهز عظمتي نستحقوهم للبطبوط. ولهنا باش نعبي بدينار بركة تمر، بدينار بركة تمر، باش نعاود نكمل نحطه في ال sachet يا البنات. المايونيز عندي، شنو اللي ناقص؟ حكه هريسه. قداش قعدولي الفلوس تنوره؟ به يعني كي ناخذ تويكا حكه الهريسه صغيرة يقعدوا 250 فرنك هكاكا. به ولهنا دينار تمر هكاكا، يعني سكرتك 10,000 متاعي. حرة التنورة ولا مانيش حرة؟ قعدت نسلك 250 راه. ناخذوا بهم. تعرف 250 مو عندك انت حكه عامله لك الصغيرات كي جاو تعطيهم الحلوى، حطها فك الحكة هذيك ميساج. هاي نسمى قضيت ب10,000 انا تويك. عنا التمر متاعنا، وعنا حكة الزبدة، وعنا حكة الهريسة، وشنو اخر؟ عنا الزيتو باه، وعنا الرشتة اللي باش نعملوها حلوة، وعنا حكة التن. البنات هذه القضية ب10,000 باش نعملو بها زوز ماكلات، حاجة مالحة وحاجة حلوة. وبطبيعة الحال البنات لهنا بعد ما روحت موجودة عندي الفرينة، موجودة عندي السميد، خاطي القضية هيك راني اللي قضيتها. تويكا شنو باش نعمل؟ باش ناخو صحفة هيك كيما اللي وريتها لكم، صحفة فرينة وصحفة سميد، عليهم باكو خميرة متاع خبز، وباش نحطو عليهم قرصة ملح وقرصة سكر وماء دافي، ونحطو الخليط متاعنا نلموه بيدينا ما نعجنوهوش، ونحطوه يا البنات يرتاح. كي نحطوه يرتاح انا راني نحطه في حكة ونسكر عليه، نخليه لين يطلع قده قد الحكة. تخمر العجينة بالكدا بالكدا. تشوفوا البنات الوصفة هذه راهي ناجحة على الاخر، جربوها ما تندموش، وحاجة سهلة وتستحقوها لصغاركم. تنجموا من غير ما تعمروهم تكنجلوهم هكاك في ال congélateur، وتجبدوا وقت ما تستحقوا، تسخنوهم فوق الغاز ولا في ال four، تجي كأنك طيبتها بالوقت. قولوا لي شنو اللي عاملين، شنو احوالكم، اش عندكم جديد، اش عندكم هكايا حاجات تحبوا تسالوني عليهم. كما قلت لكم انا والله راني توحشتكم، وديما نتوحش طلتكم عليا، ديما نستنى في كومنتاراتكم المزيانه، في كومنتاراتكم بالحق العسل اللي كل طاقة ايجابية. راني مانيش قاعدة نرى في حتى نقد قليل، ونلقى هكايا commentaire راني انزابيه ونتعدى، راني من نركز معاه، نزيد نشيخ انا اصلا بالضحك قدام الكومنتارات اللي راه فيها متاعكم. ننسى الدنيا الكل، والله ننسى الدنيا الكل. وكما قلت لكم راكم عائلتي الثانية. لهنا باش نحط اللم العجينة متاعي، وباش نخليها ترتاح. تتروني بعد ما نخليها ترتاح وين باش نحطها؟ عندي حكة هكايا كبيرة باش نحطها في وسطها ونسكر عليها. بطبيعتها الحكة هيك راكي تتسكر، تتحل بالسيف اصلا، تتحل بالسيف، يعني تخمر لك الحاجة فيسع فيسع. ولهنايك قاعدة راني مفسر لكم غير نحيت انا الصوت متاعي على خاطر تعدت كميونة كبيرة من قدام الدار وعملت برشا حس خايب، فزدت لي الفيديو. قلت خليني نحي الصوت في المونتاج، نحيت راني الصوت، خاطر عنا القنطرة لهنا بحذانا قاعدين يعملوا لها في ال travaux، وكل يوم الكمين قاعدة تتعدى من قدام باب الدار. لهني صبيت ماء دافي، ماء دافي ماهوش سخون، ماء دافي باش نلم بيه تويكا العجينة، ما نعجنهاش، راني باش نلمها juste بيديا اكاهو. هيك البنات العجينة الثانية اللي عجنتها اللي باش نتعشاو بيها. وتويكا البطبوطات متاعي حضروا، تو باش نقوم نقسم العجينة هيكي للكويرات صغار ونحلهم هكايا بالقلقال، ونحط المقله متاعي عادة تسخن بطبيعة الحال. تتراو النتيجة متاعهم، نتيجة سهلة وما تتكلفش كي تبدا عندك المكونات اللي في الدار. بالحق وتشبع الصغير وهكا يشيخ عليها. اصلا كي يلقى ساندويتش صغرون هكايا يشيخ عليه. تويكا هيكم راني حليتهم بالقلقال ورجعتهم في وسط الحكة وسكرت عليهم. جربت واحدة طيبتها تويكا باش نكمل نحل باقي الكويرات هاكوما. هكا نرص عليهم شوية بيديا. انا نسيت ما رشيت لهم شوية فرينه، اما من بعد رشيت هكا شوية فرينه كي لصقت لي هيكي وليت رشيت شوية فرينه. وتكملوهم الكل الدويرات هاكوما يتحلوا الكل، ومن بعد هيكا يبداو مستعدين باش يمشيو للمقله. تتروني انا راني طيبتهم في مقلة عادية، مقلة عادية متاع اللي نطيب فيها. تتشوفوا النتيجة من بعديكا كيفاش. والفارس البنات حبر اللي تحبوه انتوما، تنجموا تعملوا سكالوب و légumes sautés، تنجموا تعملوا thon وهريسه و fromage mayonnaise، بطاطا مصموطه ولا بطاطا مقلية كيف ما عملت انا. لهنا حضرت هريسه وطن القبلي، حضرت thon زيتون اكحل، عندي انا في الدار حكه مايونيز، عندي كعبتين فرماج، شنو اخر، سمطت كعبتين عظام. تشوفوا كيفاش باش يتعمروا. ولهنا بعد ما كملت الخبزات متاعي الكلهم طابوا، شوفوا النتيجة من داخل كيفاش. شوفوا النتيجة بالحق، النتيجة روعه روعه روعه. جيت بحذايا رحمه زاده، قعدت بحذايا شوية في الكوجينه، قعدنا نهروا هكايا شوية وذوقتها من الساندويتشات. وقلت لها يا البنات، قلت لها اعطيني رايك. جيت باش تتكلم قلت لها لا، اعطيني رايك في commentaire وقل لي شنية الحاجة اللي عجبتك في الساندويتش. قالت لي والله بنين. قلت لها انت كي تتفرج في الفيديو ان شاء الله، قلت لها اعطيني رايك. حسيت وليت تضحك ولا عملنا كعيبه ضحك صغيرة، وقعدوا الصغار يلعبوا مع بعضهم هكايا شوية. وزاد جت بحذايا جارتي طلت هكايا على اسلام. حسيلو الدار بسم الله ما شاء الله. كملت لهنا قاعدة نحل في الخبزات متاعي. ريت راو حتى كي يقعدوا يباتوا من غدوه يقعدوا طريين، يقعدوا طريين مش normal، لا يباسوا لا يتفترشوا ولا شيء، يقعدوا كيف ما هما. صدقوني يقعدوا كيف ما هما. انا فضلوا لي كعبات معمرين بالحشو وحطيتهم في الفريجيدير. من غدوه سخنت منهم لم جهزتها سجود وكليت منهم انا زوز، قعدوا كيف ما هما. كي حطيتهم في ال micro-ondes قعدوا كيف ما هما بالحق، ما صار لهم حتى شيء، لا يبسوا لا ولا يتفترشوا ولا شيء. بطبوتاتي حضروا بسم الله ما شاء الله، مشخشخين ما نحكي لكم شي البنات. وهذوما خبزاتي زاده اللي طيبتهم بسم الله ما شاء الله. ولهنا قاعدة نقص عادة في التمرات متاعي ونحكي معاكم. قلت لكم ريتوني قداش ضربت 3 عصفورات بحجره. عملت البطبوط وعملت الخبز متاعي، وهاني قاعدة نحضر معاكم في التمر متاع الرفيسه متاع الرشته، والرشته متاعي مفوره حاضره. شوفوا لي اك الرشته متاعي قداشها الزبدة اللي فيها قداش عاطيه ال brillance متاعها، والريحه اتفحفح بنا ما نحكي لكمش. وعبيت منها صحين السجود باش تاكلوا، وحطيت يا البنات باش نبخر داري بسم الله ما شاء الله. كما يقولوا ما شاء الله عليا في داري، ما شاء الله عليا في وسط عائلتي. ان شاء الله ربي يعطينا القبول ومحبة الرسول، وان شاء الله يا ربي ديما في ديارنا الطاقة الإيجابية، الطاقة السلبية خليها عند ماليها. لهنا ندور هكايا في داري ونقول بسم الله ما شاء الله، عملت تبخيرة باهية في الدار. كيما تراو الشبابك راني ما نسكرهمش، مازالوا محلولين. سجودة قاعدة تقرا، تويكا بداو في التقييمات. لهنا نوصل بكم لاخر الفيديو، ان شاء الله نكون خفيف الظل عليكم، ان شاء الله يكون فيديو عجبكم. نستحق دعمكم ليا وتعليقكم وكومنتاراتكم المزيانه. بوسه كبيرة.